السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بألف خير. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم؟ وحشتوني كتير من آخر فيديو عملناه مع بعضينا. النهاردة إن شاء الله جايين بيوم جديد وتحفيز جديد كده إن شاء الله ينال إعجابكم. قبل ما أبدأ الفيديو بتاعي حابة أشكر الناس الجديدة اللي دخلت معايا وكبرت قناتي. الحمد لله رب العالمين أنا كملت ال 3000 مشترك. عقبال كده ما توصّلوني يا رب ل5000 وال10000 إن شاء الله، ونكبر كده أكبر بيكم كده بإذن الله. وشكرًا جدًا على كومنتاتكم، بجد حاجة بتفرحني جدًا، جدًا والله العظيم. يعني ربنا وحده يعلم أنا بابقى مبسوطة قد إيه. بجد أكتر حاجة لمّا بانزّل الفيديو بابقى قاعدة مستنية كومنتاتكم، مش مشاهدات بقى، أنا مستنية تعليقاتكم بس. اللي أنتم بتكتبوها لي، بجد أنا بابقى مبسوطة بيها أوي. وشكرًا جدًا لكل أخواتي، ربنا يخلّيكم ليّا يا رب، ما يحرمنيش منكم أبدًا. بجد أنتم عَوَض كده من عند ربنا، يعني ربنا كرمني بيكم، فاللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. وأتمنى اللي لسه شايف الفيديو بتاعي أو لسه شايف قناتي، أتمنى إن هو يشترك في القناة وينضم كده لعيلتنا الصغيرة دي بإذن الله، ونبقوا إيه كده، نكبر كده كلنا مع بعضينا إن شاء الله. هنا بقى إن شاء الله أنا جِبت هنعمل بقى إيه، كشري مصري. لأ، إيه كشري مصري ده، لأ كشري اسكندراني بقى. كنت هاعمل كشري بالكبدة بصراحة، بس لقيت إياد بيقول لي: "لأ أنا عايز كشري." بس كنت مطلّعة الكبدة ومضبّطة الدنيا والله. بس راح قال لي: "لأ أنا عايز كشري بس كده." بُصّوا أنا وأحمد وإيمن بنحب الكشري من غير كبدة. إياد بس هو الوحيد اللي كان بيحب الكشري بالكبدة. فقُلت إيه، خلاص هاعمل له، راح لقيته بيقول لي: "لأ أنا عايز زيّكم مش عايز قُلت يا سبحان الله، سبحان مغيّر الأحوال يعني. المهم ده أنتم هتشوفوا الطبق بتاعه دلوقتي. لا حول لي ولا قوة يعني. والله العظيم بجد. المهم بُصّوا هنا أنا عملت أول حاجة كده أنا باعمل كوباية رُز ما باكتّرش علشان إحنا ما بنحبش الرُز كتير. فاهمين إزاي؟ يعني إياد بس هو اللي بيحب الرُز كتير، أمّا أنا وأحمد ويامن بُصّوا هو أنا وأحمد ويامن شبه بعض شوية. بنحب الرز يعني يا دوبك معلقتين كده على الطبق وخلاص، فاهمين إزاي؟ بس. ورُحت بقى معلّقة على المكرونة، عملت بقى حوالي كيس ونُص كده مكرونة. تمام. وهنا بقى عملت بُصّوا العدس بجبة أنا كنت عاملاه وبافرّزه. يعني ما باسيبهوش يستوي للآخر ولا باسيبه إيه، يبقى ني، لأ، يعني يا دوبك كده يبقى مستوي كويس يعني مناسب عشان ما يتهراش بس، فاهمين؟ بس، فكنت شايلة بقى في الفريزر يعني عدس بجبة. دي كانت آخر حبّة، يعني كانت آخر حتّة خلاص. فإن شاء الله بأمر الله هاعمل بقى عدس تاني وهاحطّه في التلاجة. العدس ده أنا باسيبه للكشري، فاهمين إزاي؟ بس ولو عندي حُمُّص برضه باعمل حُمُّص، بس أنا ما كانش عندي حُمُّص بصراحة المرّة دي. الحُمُّص ده ما فيش حد فينا بيحبه خالص غير أحمد. بس فعشان كده بتلاقيني يعني إيه، يعني مش أوي فيه، يعني عادي موجود، موجود، مش موجود خلاص مش مهم. بس عملت بقى البصل، هنا كان عندي بصل شرايح تمام. وعملت بقى إيه، حطّيت عليه دقيق. أنا بقى من عشاق البصل، يمكن أنا ويامن. إياد ما يحبش البصل أصلًا ولا أحمد. أنا بقى باموت في البصل بصراحة، يعني بابقى قاعدة كده عايزة الطبق كلّه عبارة عن بصل بس. فأنا باحبه أوي. كان عندي البصل الشرايح ده اللي أنا مفرّزاه، حطّيت عليه حبّة دقيق، كان يعني آخر حتّة في العلبة، فحطّيت عليه حتّة تاني تمام. وحطّيت عليه دقيق وسِبته بقى عقبال إيه، ما أخلّص يعني وكده. خلّصت المكرونة وحطّيت الصلصة تتسبِّك كده، هي متسبِّكة الحمد لله يعني. بس برضه حطّيتها يعني إيه، تفُك كده وكوباية مَيّة معاها. هنا عملت الخَل. بُصّوا أنا باعمل الدقة إزاي، باحُط حتّة تومة وملح وفلفل أسود ومَيّة وف و وه وهت وه يعني أحُطّها على النار تمام. غلوتين كده وأحُط خَل بقى بس خَل ياما. وأحُطّها على النار تغلي غلوتين وبعد كده أصُبّهم بقى إيه، في الأطباق كده. الشطة نفس الكلام، باخُد حبّة خَل تمام. وباحُط بقى مَيّة وملح وفلفل أسود، وباحُط بقى شطة كتير تمام. وبرضه بارفعها على النار واسيبها كده تغلي غلوتين. وبعد كده ابتدي بقى إن أنا إيه، أحطها على يعني أغرفها. بس الشطة المرّة دي جِبتها مش حلوة، يعني غليتها غلوتين وتحس إن الشطة بترقُد تحت والمَيّة بتطلع فوق. ما أعرفش ليه، ما كانتش مضبوطة معايا أوي يعني. بس هنا سخّنت كده الزيت وحطيت البصل كده يتحمّر. بُصّوا والله العظيم
يعني البصل ده زي اللي عند الراجل بالضبط، بالضبط. في بصل بيبقى جاهز، بصل للكشري جاهز، عارفينه ده، بس أنا مش عارفة يعني مش باحبه أوي، مش يعني ده أكتر فاهمين؟ أو مع إن التاني ده هو ده اللي بيتعمل بيه المحلات، يعني اللي في المحلات هم اللي بيحطوه. بس أنا ده من عشاقه شوية يعني أكتر من التاني، التاني باحس إن هو شوية خشب مبشور فاهمين إزاي، ومحطوط كده مش حلو يعني، وبعدين أول ما باحطه يشم بس الزيت لاقيه اتحرق، ما أعرفش يعني ما فقُلت لأ على إيه ما أنا عندي يعني مش مستاهلة. بُصّوا هنا المَيّة أهي غليت كده غلوتين بس والبصل هنا كده اتحمّر، رُحت مطلّعاه بقى على ورق على مناديل يعني كده، مناديل ديّة أهي، يعني الخروشة بتاعتها بس والله تتاكل أكل. أنا باحب البصل جدًا. يعني عارفين البصل ده كنت أنا يا دوبك أنا وياسمين، بس عشان أحمد اتأخّر اليوم دوّة وأنا كنت صايمة، ف فيعني أكّلت العيال وقُلت بقى إيه، لمّا هو ييجي إن شاء الله نبقى ناكل مع بعضينا. بس فآخر بقى الفيديو إن شاء الله هاعمل طبقين بس لإياد وياسمين. وقت ما باحضّر الكشري بالذات باحس إن أنا واقفة عند أبو طارق، كشري أبو طارق والله العظيم بجد، باحس إن أنا واقفة كده إيه مين عايز إيه؟ عايز مكرونة؟ آه، وإيه تاني ورُز وعدس، عايز مش عارف باحس إن أنا واقفة عند كشري أبو طارق بالضبط والله العظيم فيعني ما علينا، ما علينا. هتشوفوا دلوقتي أنا لسه رُحت بس كده أضبّط هنا كده الأوضة عقبال بس ما إيه، ما هم يعني ييجوا كده ويتغدوا أنا خلّصت بس الأكل ودخلت على الأوضة على طول. هنا بقى كان فاضل لي قُلت لكم الأوضة دي وفاضل كده الreception إن شاء الله بأمر الله برضه ناخدوا لنا كده جولة فيها ونشيل السجاجيد بقى ونضبّط الدنيا فيها. بس حابة بقى إن أنا أكلّمكم يعني حابة كده للمتابعين كده يعني أتمنى إن أنتم ما يعني إيه، بُصّوا إحنا بنقدّم روتينات والدنيا دي تمام، وطبخ وأكل وحاجات جميلة، بس أنا باتمنى إن أنتِ ما تنسيش نَفْسِك في كل الحِلَل اللي أنتِ عايشة فيها دي، بجد والله يعني أتمنى كده إن أنتم برضه تشوفوا نَفْسيكم، يعني لازم برضه تخرّجي نَفْسِك، لازم يعني لازم تقعدي كده قاعدة مع نَفْسِك كده شوية، آخر النهار، بالليل حتى لمّا العيال يناموا، تقعدي كده مع نَفْسِك تعملي كوباية شاي حلوة، فاهمين إزاي؟ تجيبي لنَفْسِك شوكولاتاية، تجيبي لنَفْسِك قلم روج، إزازة برفان، حاجة كده اللي هي يعني إيه، حاجة تطلّعِك من اللي أنتِ فيه، فاهمين إزاي؟ من العبء اللي أنتِ فيه، اللي هو الأكل والشرب والغسيل والتنفيض والحاجات دي كلّها، ما تنسيش نَفْسِك في كل دوّة، بجد والله العظيم إحنا بننسى نَفْسنا جامد جدًا في كل الهلُمّة اللي إحنا فيها دي، بجد الوقت يعني إحنا الواحد بيبقى فعلًا حقيقي عايز يوم فوق يومه عشان يخلّص اللي وراه، بجد والله العظيم أنا على طول كنت باقول كده، يعني باقول أنا عايزة يوم فوق يومي عشان أخلّص الحاجات اللي ورايا، فيعني برضه ما تنسيش نَفْسِك، لأ لازم تنزلي تخرجي شوية، تتمشّي، حتى كل فين وفين، انزلي روحي هاتي أي حاجة لنَفْسِك وأنتِ ماشية كده، هاتي لِك كراميلاية، عارفين اللي هو يعني أنتِ دلّعي نَفْسِك فاهمة، اللي هو ما تنسيش نَفْسِك كده في وسط الهلُمّة اللي إحنا فيها دي، لأ، بجد والله، ما تشيّليش نَفْسِك يعني عبء فوق عبئِك، لأ، يعني عادي ما فيش مشكلة، مشاكل بتحصل مشاكل كتير، عادي ما فيش مشكلة برضه، ما تاخديش كل حاجة على أعصابِك، كل حاجة على نفسيتِك، ما ت ما ت إيه يعني اتعودي كده إن أنتِ تقولي لأ، لأ، عادي، مقدرتِك إن أنتِ تعملي كذا هاعمله، مش مقدرتي مش هاعمله، لأ، اتعودي تقولي لأ، عادي ما فيش مشكلة، كده بُصّوا أنتِ كده مش هتتشكري، وكده مش يعني إيه يعني ما حدش هيقول لِك إن أنتِ عملتِ وسويتِ، لأ بالعكس والله ده ممكن يكونوا واخدين اللي أنتِ بتعمليه حق مُكتسب، عارفين اللي هو يعني أنتِ لو قصّرتِ مثلًا لو أنتِ عطيتِ طاقتِك كلّها وجيتِ مثلًا في وقت تعبتِ، ما حدش هيقول لِك أنتِ لأ أنتِ تعبتِ كتّر خيرِك، لأ ما حدش هيقول كده، كلّه هيقول لِك إيه ده أنتِ قصّرتِ. فاهمين إزاي؟ ادّي على قد ما تقدري، ما تدّيش فوق طاقتِك، وبعد كده تلاقي نفسِك زعلتِ على نفسِك وحزنتِ إن ما فيش، وإن ما حدش قدّر اللي أنتِ عملتيه، وإن أنتِ مثلًا كنتِ مكسوفة إن أنتِ تقولي لأ، ما فيش حاجة اسمها مكسوفة، ما تتكسفيش من حاجة، حاجة مثلًا أنا أقدر أقدّمها للي قدّامي هاقدّمها، مش قادرة إن أنا أقدّمها، خلاص أنا ليّا ورايا جوزي وبيتي وعيالي وورايا حاجات كتير، فاهمين قصدي إيه؟
حتى بيتِك ذات نفسه، وأنتِ بتقدّمي إن أنتِ مثلًا تعملي فيه كل حاجة، ما تعمليش حاجة فوق طاقتِك، بتعملي ليه فوق طاقتِك؟ أنتِ في حد بيجري وراكِ؟ ما فيش حد بيجري ورانا، ما فيش حد هيخبّط علينا، الناس أصلًا ملهية وكل واحد يعني الله يكون في عونه، فاهمين إزاي؟ ما حدش هييجي يدّيكِ الجايزة بقى يعني أحسن سِت روّقت بيتها والّا أحسن سِت خلّصت حاجتها الأول والّا ما فيش الكلام ده، ما فيش حد هيعبّرنا أصلًا. أنتم فاهمين إزاي؟ فلمّا نيجي نعمل الحاجة، نعملها بحُب وبهدوء وبدون توتُّر كده، بس فاهمين قصدي إيه؟ بس ده يعني دي حاجة أنا كنت حابة أوصّلها لكم بجد، لإن يعني فعلًا الواحد ساعات بينسى نَفْسه، ساعات بيقعد كده في وسط زعل كده ووسط هموم كده ما لهاش أي لازمة، ووسط ضغط ووسط حاجات كده إيه، اللي هو يعني إيه ده أنا عطيت وقدّمت وعملت وقُلت وجيت على نَفْسي لأ ما تجيش على نَفْسِك، ما تجيش على نَفْسِك واتعودي تقولي لأ. عادي ما فيش أي مشكلة، حتى لو اللي قدّامِك ده هيزعل، حتى لو كان يعني صلة قُربه ليكِ حاجة قريّبة جدًا، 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 لأ برضه اتعودي تقولي لأ، علشان ما حدّش ياخد حاجة ويبقى حق مُكتسب ليكِ، لأ هو مش أنتِ مش حق مُكتسب لحد، أنتِ فاهمين إزاي؟ بس هو ده قصدي يعني إن أنتم بجد والله يا جماعة لمّا تحسّوا إن أنتم يعني زي ما يكون عارفة تعزّزي نَفْسِك، عزّزي نَفْسِك. ادّي لنفسِك قيمة، يعني أنتِ ليكِ قيمة أصلًا، أنتِ فاهمة إزاي؟ ما تقوليش مثلًا لأ، أصلك أنا البيت، أصلك أنا العيال، أصلك فلان هيزعل، ما يزعل، ما يزعل، وأنتِ لمّا تيجي تتعبي مين هيشيلِك؟ ما حدش هيشيلِك، أنتم فاهمين إزاي؟ يعني عوّدي نفسِك إن أنتِ تدلّعي نفسِك، ت تدّي لنفسِك براح كده إن أنتِ تبقي في طاقة إن أنتِ ممكن توصلي ما تجيبيش آخرِك، يعني لمّا تيجي تقدّمي الحاجة ما تجيبيش فيها آخرِك، ما تجيبيش بتجيبي آخرِك ليه؟ أهم قبل أي كلام والله العظيم أكتر حاجة هتخلّيكِ أنتِ عايشة مبسوطة وسعيدة ونفسيتِك مرتاحة، قُربِك من ربنا، ده قبل أي كلام أنا قُلته، والله العظيم قُربِك من ربنا دي حاجة بُصّي هتخلّي أصلًا حياتِك ونفسيتِك مبسوطة ومتهنية ورضا من عند ربنا كده، بُصّوا وبركة هتنزل من عند ربنا عليكِ، والله العظيم أنتِ مش هتحسّي بحاجة، يعني هتحسّي إن أنتِ كده مبسوطة وراضية وهادية ونفسيتِك جميلة، اوعي تبُصّي لحد، اوعي تقولي دي عندها وأنا ما عنديش، ما تقوليش الكلام ده، قولي الحمد لله، عوّدي لسانِك على الحمد لله، حتى لو لقيتِ حد أحسن منِّك برضه قولي الحمد لله، الحمد لله على كل شيء، الحمد لله على كل نعمة. بجد والله. صلّي، قومي الصبح ده لمّا بتيجي تصلّي ركعتين مش بتاخد منِّك أي حاجة خالص، ولا وقت ولا أي حاجة خالص، أكنِّك تصدّقتِ ب360 يعني أنتِ المفصل بتاعِك 360 أنا بُصّوا مش عارفة أوصّلها لكم، بس أنتم بتطلّعوا صدقة على كل مفصل في جسمِك. أنتم فاهمين إزاي؟ دي الركعتين بتوع الصبح، ركعتين الصبح صدقة كبيرة أوي، كبيرة، كبيرة جميلة جدًا، صلّي الضهر والعصر والمغرب والعشا وصلّي وحاولي إن أنتِ تقومي الفجر، وحاولي إن أنتم تقروا الأذكار، حاولي إن أنتِ تقري في القرآن، كل ده هتهدّي نفسيتِك، لو أنتِ نفسيتِك تعبانة والضغط والمش عارف إيه، لأ اوجدي وقت لنفسِك إن أنتِ تقرّبي من ربنا. طول ما أنتِ قريّبة من ربنا، طول ما بيتِك هيفضل هادي، طول ما حياتِك هتفضل كويسة، طول ما نفسيتِك هتفضل هادية، طول ما أنتِ راضية الحمد لله، قُربِك من ربنا وقرايتِك القرآن وقراية في الأذكار والصلاة، كل ده هتحسّي نفسِك إن أنتِ ما فيش حد أحسن منِّك أصلًا. دي قبل أي حاجة بقى يا جماعة، قبل أي حاجة، الصلاة أهم حاجة، دي أول حاجة هنتحاسب عليها. وأنتِ ماشية لو معاكِ حتى جنيه بس اتصدّقي بيه، طلّعيه لله، والله يعني أكتر حاجة هنتمنى إن إحنا نرجع فيها للدنيا دي هي الصدقة، من كتر ما إحنا مبسوطين يعني مبسوطين أوي يعني ال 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 درجة الحسنات عند ربنا أنتم يعني الواحد هيبقى بيتمنى من ربنا بس إن هو يرجع عشان يتصدّق، بس مش أكتر من كده. هتمشي في ظلها يوم القيامة، بُصّوا دي حاجة جميلة أوي يا جماعة. طلّعي جنيه بس إن أنتِ تقدّميه، مش أكتر من كده، فاهمين إزاي؟ ما تشيّليش نَفْسِك عبء على حاجة. بس فأتمنى إن الكلام يكون واصل لكم وأكون يعني قدرت إن أنا أفهّمكم وجهة نظري، وبجد في ناس كتير أوي، أوي، أوي مسحولة في بيوتها وناسية نفسيها،
فأتمنى إن هم يفوقوا علشان لا الزعل هيفيدِك ولا النكد هيعمل معاكِ أي حاجة ولا هيخلّص الدنيا دي ولا أي حاجة خالص، غير إن أنتِ هتمرضي وتتعبي وصحتِك هتروح وعلى الفاضي وما فيش أي لازمة، ما فيش أي حاجة يعني. المهم هنا بقى خلّصت كده الدنيا خالص، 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 ورُحت بقى غدّيتهم، عملت بقى الكشري بقى للعيال طبقين بقى تعالوا يالّا اتغدوا معانا، تمام، هنا بقى زي ما قُلت لكم أنا واقفة عند أبو طارق قاعدة بقى عمّالة أحُط بقى وأغرف وأحُط وبصل ومش بصل ومش عارفة إيه، بس الحمد لله. كده بقى يكون الفيديو بتاعي خلص، يا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم، ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم منّي كل جديد. أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، انتظروني في الفيديو القادم إن شاء الله. يالّا سلام، باي، باي.